هذا شبيه ما يجاوب؟ يعني لازم اكو مصلحة يلا يجاوب. هلا ضلعي. هلا عمي، شلونك؟ والله مشتاق لك، شو اخبارك؟ حبيبي انا الاشواق. انت وين؟ والله بالبيت. تعالي اريد اشوفك. وين اكو شي من وراك اجي لو هيجي فارغة؟ ها؟ يعني اذا مشتاق لك واريد اشوفك لازم يكون مصلحة؟ لا يعني مو مصلحة، بس تعرف تعبان وشلون داري انام وانت خابرتني يا ابو ضلوع. انا عبالي الخوة تسوى بعينك. كتيبة الساهر، كتيبة الساهر. عمت عين الصديق الغرته فلوس وخرب كل من مشى الخاطر مصالح. الصديق الما وقف لي بيوم محتاج هذا اعتبره تالف غير صالح. بس بالنسبة لصاحب جيبي مصلحتك تبقى يا يوم ما تخلص مصلحتك مني، قابل سلسل جيبي دوم تعبان بقد ما تتلوك، تعبان لحد ميت حيل. مشكلة الطيبة اللي بقلبي ضيعتني وسهرتني الليل. موقف لاصحابي بشدتهم ابسط موقف ينكر كل شي، طالبني بحق اصلا ماكو واني المطي دمعة دربشي. شفت الويل سهر طويل دمعي يسيل وما حد مهتم من اصحابي، ما وقفولي بابسط موقف، ما وقفولي بابسط موقف. بس وقت الحاجة اندق بابي، بس مصالح بس تجارة بس عذاب وبس حقارة، كلها تبيع وصاحب غيره وكلها تدور جيب فلوس، ما حد منهم يهتم بيا، كلها الخاطر جيب تبوس، كلها الخاطر جيب تبوس، كلها الخاطر جيب تبوس، كلها الخاطر جيب تبوس. تبطل لا تجيني خلص جيبي هسه، دور غيري واحد تاخذ منه فلسه، مصلحتك لك خلصت وبعد ما يهمك شي، هسه يعني كل شي راح بعد يمي ما تمشي. كلهم مجربهم ماني عالمصالح بس يجون أصدقائي، بس مصالح كلها عالجيب الحنون، من نفلس كلها تبعد كلها عني تختفي، حتى يوم انا ابكي اني كلها بيا تشتفي. بس اريد احكي لك كلمة ورايد ابكي من جديد، هسه غير انسان اني، هسه قلبي من حديد. راح اجرب دور الديب وراح اترك طيبة قلبي، راح ابدل كل اصحابي وراح اغير نفسي ودربي. الصديق الما وقف لي راح اقول له يلا باي، حالة حالي الدمعة عندي وقعتها وبرضاي. هي تقارة تخلص الناس هالزين ما توقف هالدنيا ما دام تفضي. الصديق الما وقف لي بيوم ضيق هذا اصلا مو صديقي ومو كفو، والصديق الما يصارح بالغلط هذا عالخوة نزل اسمه لفو. الصديق اللي يوافي نشيله تاج وحتى من يغلط نقول احنا العفو. الصداقة انبنت على الحب والضمير، هي مو شهقة تجارة وتنشمر. اي ولو كل اللي شفتهم بس خداع بس مظاهر كلها متكحلة بشمر. انا شترجى بعد من دنيتي مني كل الصوش لك حظ فقر. صالح. هذا العمل حصريا من اخوكم قتيبة الساهر، مع تحياتي قتيبة الساهر.